انا نصبوا عليا هاد الناس، هاد الشركة هادي ما عرفتهمش كيفاش جاو صوناو على الهاتف ديال المراة ديالي، ماشي على الهاتف ديالي، صوناو على الهاتف ديال المراة ديالي. قالوا لها ربحتي معنا البارح الصباح مع 11 الصباح، قالوا لها ربحتي معنا 2 المليون سنتيم 2000، 2 المليون سنتيم. مشات المراة قالوا لها الا بغيتي باش تشدي واحد الكود، قالوا لها خصك تصيفطي لنا اربعة تعبئات ديال 50 درهم، اربعة ديال التعبئات ديال 50 درهم. منين صيفطات داك اربعة ديال التعبئات ديال 50 درهم، قالوا لها خصك تولي تسناي بلاتي تنشوفوا واحد الكود واحد اخر، خصكم تخلصوا على داك الفلوس اللي خرجت لكم دابا، ديك 2 المليون باش تجي من الرباط مدينة الرباط. قال لك خلصوا عليها الفلوس، خلصوا عليها 20000 ريال. مشينا بصح خدينا ديك التعبئات صيفطناهم لهم. وهاد الناس هادو ما فهمتش انا كيفاش نصبوا علينا. وفي التالي ولاو قالوا لي هاد الناس هادو، قالوا لي راك ربحتي معنا، قالوا لي ندوزوك لواحد الطومبوله ديال الصيد.